السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديدة. مرحبا بكم معايا ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معاكم، اذا كما قلت لكم هنايا المشروع تاعي، راح نشارك معاكم المشروع تاعي اللي اني دايرته واللي نعمر به هاد الحصالات تاع 5000 اللي شاركتها معاكم، وهذه الحصاله تاع الصرف. شوف كيفاش معمره، ربي يبارك. نشارك معكم بعض المشاريع تاعي. هاد الصوالح اللي راح نشاركهم معكم، يعني الحبات توالا اللي بقاو لي فقط من، فهمتوني، حبات فقط اللي بقاو لي من المشروع تاعي. المشروع تاعي كما راكم تشوفوا انني دايرة l'acier inoxydable، نبيع l'acier inoxydable. حليت la page ونبيع l'acier inoxydable كيما هاد la chaîne تاع باندورا. عندي هادي acier inoxydable، voilà هي والخاتم تاعها. كاين في l'argent، كاين في ال doré، عفوا، كيما راكم تشوفوا. وعندي هاد ال bracelet تاع Hermès، voilà. يعني هذا واحد من المشاريع اللي راني معتمدتها، راني نشارك فيها معاكم. voilà هذا تاع Hermès كيما راكم تشوفوا. الاضاءة راه عندي شويه، ما راني نصور مع الحشيه، ما عنديش الاضاءه. bon، كيما راكم تشوفوا، دوك نزيد نجيب لكم هادو هما اللي بقاو لي، الاخرين كلش تباع لي الحمد لله ما شاء الله. دوك مازال باقي بقى لي حاجة نجيبها لكم. اذا كيما راكم تشوفوا مع البنات، هادو هما les bracelets اللي وريتهم لكم، وهاد la chaîne تاع باندورا. كان عندي parure تاع باندورا تاني جبت منه. Voilà، كاين هاد كيما هذا تاني ينباع بزاف هذا، وهذا بزاف تاني تاع ال clou. هذا بزاف تمشى، هذا هو والخاتم تاعه بزاف تمشى لي هذا. Bon، هادو مبيوعين، بقاو لي غير الحبات كيما قلت لكم. بهاد ال projet تاعي انا حليت، بهاد ال projet تاعي درت عمر الحصالات تاوعي. يعني ما تستخفوا بتا حاجه، وسعوا البنات سعوا. انا شغل رحت للعلمه، ما نكذبش عليكم، رحت للعلمه وخيرت quelques articles هكا عجبوني، ايا وجيت بعتهم، بديت بيهم بشوية بشويه، ايا وهذه هي. سما l'acier inoxydable، حلو page في الانستا، في التيك توك، وبداو تحطوا partage الخدمة تاعكم. ونأكد لكم حاجة مهمة اللي هي التصوير، التصوير هو ثم التصوير. صوروا مليح البنات، صوروا مليح. لقيتكم عندكم اضاءه شابه يا سيدي، انا ما نقولكمش من دروك شرو ring light وكذا، راكم عادة تبدو projet صغير. شا ديروا البنات؟ راحت الشمس، طلعي للسطح عند البالكون، حلي طاقه، عندك الشمس، وصوري على روحك. هذه هي، هذا هو المشروع تاعي الصغير اللي شاركه معكم اليوم. وكاين واحد ال projet بزاف شباب البنات، ما على باليش هو شوية صعيب بصح تقدروا تعلموه، يعني ماشي صعيب حتى لهذيك الدرجه، يعني تقدروا تبدعوا فيه وتعلموه وحاجه سهله، واللي هو مشروع تاع الحقائب. هاد الحقائب البنات، شوف اللي تعرف تصنعهم هادو ما شاء الله يتمشوا. انا هذا جاني cadeau من عند صاحبتي ناجح، ربي يحفظها، ربي يبارك فيها. نشكرها بزاف على ال cadeau دا الشباب بزاف، هي وسماح، ربي يحفظهم ان شاء الله. Bon، هاد ال projet يعني يتمشى بزاف، خاصة العرايس مع la robe blanche مع، والله يا البنات يتمشى لكم، يطير لكم في السما هاد ال projet. يعني اللي تعرف له واللي عندها صبر. انا ما نكذبش عليكم، ما عنديش صبر مع هاد الاشغال اليدويه، ما نكذبش عليكم. بصح اللي عندها الصبر مع هاد الاشغال اليدوية والله العظيم غير ما شاء الله هذا projet تطلعوا به. حلوا تاني page انستا، قلت لكم البنات تحلوا انستا، la page تاع فيسبوك وتاع انستغرام، وتحطوا فيها صوالحكم. اكدوا على التصوير، الاضاءة، وكل يوم كل يوم حطوا، يعني ما تفشلوش، لانه يعني bien sûr مش من اول نهار راح يجيك les clients. فيها طيحات ونوضات، ما نكذبوش على بعضياتنا. واللي ما لقاتش، باغية تشري بالجمله، باغية تشري des accessoires بالجمله، نرسلها la page، تقول لي نحط لها la page ولا نرسلها لها وتشري. تبغى بغات تشري بالجملة ولا تشري، parce que هذا la page تبيع غير بالجمله. وبالجملة ماشي يعني بالجملة هادي تشري 7 ولا 8 ولا 10، لا، بالجملة مثلا هذا تدي 5، 3 هاك، 3 في doré، تخلطي تدي كيما هاك. تاني واحد les modèles جبتهم كملوا لي، دوك نحط لكم la photo تاعهم هنا، sinon دوك نحط لكم la page تاع انستا وتدخلوا تشوفوا. يعني كاين des modèles مازال ما حطيتهمش، وحاجه شابه بزاف، و acier inoxydable، ما يحولش ما يحولش ما يحولش، ويستاهل ال prix تاعه، ما نكذبش عليكم. اذا حبيباتي كما قلت لكم هاد المشاريع بيها راح تعمروا حصالاتكم عفوا، وراح ديروا دراهم، ما نكذبش عليكم. هادو يعني مدخولي دخلك، هذيك شغل ديريه المدخولي دخلك تحطيه في الحصاله وتكوشو كالعاده. شوفوا رانا واصلين في التحدي تاعنا اللي بديناه مع بعض، ان شاء الله نكملوه مع بعض. وكما قلت لكم نشري ويزا معاكم، يعني شوفوا وين رانا واصلين. انا عادة بسم الله حبه حبه، مرات يكون عندي نقيس، مرات ما كايناش، لا غالب، فهمتوني. هذه هي وقت اللي يدخلني راني نقيس فيه دراهم. هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. وهادو بعض من المشاريع، ومازال باذن الله نشارك معكم مشاريع اخرى، يعني اللي يعرفوا الخياطة، اللي يعرفوا، مازال ان شاء الله نشري ماشينه تاع خياطة ونشارك معاكم المشاريع اللي راني دايرتها. هذا هو كلش، وان شاء الله باذن الله كي نحل هذه الحصاله راني نشاركها معكم تاني، parce que قريب تعمرت. هذه تاع الصرف 1000، 2300، راني حاطه فيها مع البديه، حطيت فيها ساميلات وكاع. هذه هي، وهذا فيديو تاعنا لنهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوناش ديروا لنا j'aime واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، ومانيش ناسيتكم باذن الله جايتكم فيديوهات كيفاش تعمروا حصالاتكم باذن الله، وتحديات ومشاريع جديدة وتقسيمات جديدة باذن الله. يعني راني عندي بزاف افكار في راسي ان شاء الله باش نشاركهم معكم. ما نقدرش نشارك كل يوم نحط فيديو، لا غالب، ما عنديش الوقت، والله ما نكذبش عليكم ما عنديش الوقت باش نحط كل يوم فيديو، ولكن مرة على مرة هكا راني نطلع لكم ان شاء الله.